السلام عليكم. اليوم رايحين نديرو les crêpes حلوين يجو مقرمشين وهايلين. نحتاجو في المقادير كاس حليب دافي، كاس ماء دافي، زوج كيسان فرينة، ال vanille، حبة بيض، قرص الملح، زوج مغارف سكر وزوج مغارف زيت. هيا نبداو. نديرو كاس الحليب، نديرو كاس ماء، ندير كلشي مع بعضه. نديرو السكر والملح، نخلطو هذاك السكر مليح هاك، نحكمو هذاك الزيت نديروه، ونديرو حتى البيض، نخلطو مليح هذيك حبة البيض الزيت السكر. انا استعمل fouet وانتوما استعملوا ال batteur، اللي عنده ال batteur يستعمل ال batteur. نخلطوهم مليح، نديرو vanille، نديرو vanille ونديرو فرينة. نبداو بالكاس الاول نخلطوه مليح. كما قلت لكم نتوما تقدروا تستعملوا ال batteur. ندخلوا هذيك مليح الفرينة الكاس الاول ومن بعد نزيدوا له. نبداو نزيدو الكاس الثاني. وديما نقول لكم الفرينة والسميد كاينه اللي تشرب كاين اللي ما تشربش، كاين اللي ساعات تقل لك الحاجة، يعني ما تديش كامل زوج كيسان، وكاين اللي تدي لك زوج كيسان. درك نخلطوهم ونكملو ونشوفو بالضبط شحال. خلطي مليح ولا استعملي ال batteur. هاوليكم خلطوا مليح مليح باش ما يعودوش عندكم هذوك الكرات. تعودوا رايحين طيبوا زيدوا فوتوهم في الصفايه هذيك الكبيرة باش تضمنوا بين كونش كاين هذوك حبيبات ولا حاجة. شوفوا انا الفرينة بقات لي شوية، ها ديما السميد وفي الفرينة حاجة السميد وحاجه الفرينة، تقدروا تزيدوا شوية تقدروا تنقصوا شوية، كل واحدة والسميد تاعها، كل واحدة والفرينه نتاعها. كان اللي يشرب كان ما تشرب. ما داتليش زوج كيسان، دات لي كاس وهاك مازالت شوية من الكاس، بقات لي شوية من الكاس ما داتهاش. شوفوا القوام تاع les crêpes كيفاه يكون، ما ديروهاش ثقيلة بزاف ها، وما ديروهاش خفيفة. هاوليكم القوام كيفاش يكون. نروحو نطيبوهم. هاي لكم المقله تاعنا بعد ما سخنت، انا درت لها مسحه تاع زيت برك. هاوليكم نبداو نديرو في الخليط تاعنا. الخليط اذا جاكم ثقيل تقدروا ديروا ليه مغرف تاع ماء برك، تزيدوها له تخفوه شوية. اذا جاكم خفيف تقدروا ديروا مغرف فرينه وتقلوه شوية عادي. لازم يكون في القوام تاعو المليح. نزيدها شوية هكا. كي تشوفوها حمارت من الحواف تاعها اقلبوها، هاي تروحاتها تنخف هكا، حركوها مليح. هاي لكم بعد ما تحمركم من الحواف هاكا تقلبوها هاكا. حاولوا تحركوا المقله تاعكم كي تكون طيبوا كيما هكا، حاولوا تحركوها باش كامل، خلوها تحمر من تحت شوية ونحوها. هاي لكم. طابت من التحت. هاهي شوفوا كيفاش تجي. ها شوف شوف هاوليكم les crêpes تاعنا بعد ما طيبناهم وكملتهم كاملين. هاهم شوفوا كيفاش يجوا، هاهم ناجحين من اول مرة. هاهي ناجحين من اول مرة. دركا بعد ما طيبناهم نجيبو المقله تاع قبيل هذا ونحطو فيه الحب تاعنا. هاهم الكراب تاعنا نديروهم في المقله اللي طيبنا فيه، نديرولهم هكا بالطريقة هذه. نجيبو شيكولا هذه، اي شيكولا عندك، انا عندي هذه درتها في الدار، نتوما تحبوا تشربوا ديروا اللي عندكم، كل واحد يدير الحاجة اللي عنده، الحاجة اللي تساعدو. هكذا نحكمو الشيكولا اللي عندنا نديروها هنايا في الوسط، ومن بعد انا راح ندير البنان، نتوما ديروا الحاجة اللي عندكم، الحاجة اللي تساعدكم. الصح راهو في العجينة، اما طريقه التقديم والمكونات اللي تكون داخل كل واحد والجود تاعو. هكذا ومن بعد ديروا لها هاك، بعد هاك هايكم تاعنا les crêpes نديروها فوق النار باش تتقمش لنا. هاي خلوها تتقرمش من تحت مليح، خلوها حتى تتقرمش. نروحو نسكروها نديرولها هاد الطريقة هادي هاك، ونزيدو الطريقة هادي. خلوها تتقرمش في غرفة، خلوها تتقرمش في غرفة. نحو نديروها هاي. نجيبو وحده وحده اخرى كيف كيف نخلو تتقرمش مليح. هاوليكم هكا نديروها هاك بعد ما خلينا نتقرمشو مليح، نزيدو الطرف الاخر. خلوهم يتحمروا يتقرمشوا مليح في غرفة. ها هاي لكم بعد ما طيبناهم، بعد ما عاودنا رجعنا حمرناهم باش يعودوا مقرمشين. الماكلة تاعهم انا نحبهم مقرمشين. نمشوا طريقه التزيين. عندي شيكولا البيضاء، شيكولا هذه ديروهم هاي لكم طريقه التزيين. الشيكولا البيضاء. طريقة التزيين تبقى لكل واحد كيفاش. انا كاين اللي نديرلهم البنان، كاين اللي نديرلهم الفراز، وكل واحدة بطريقة التزيين تاعها. لكم بعد ما كملنا التزيين، بعد ما سقناهم درنا شيكولا، درت شيكولا بيضاء وشيكولا الكحله، درت حلوة، درت شوية تاع dessert. تقدروا تخلوها بالشيكولا وحدها ما دير والو، تقدروا تزينوا كيما تحبوا. انا درت كيما هكا وانتم كل واحد وطريقته. هاي اللي جات هايلة، جات مقرمشه، جات هايلة، هاي جات روعه.